السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في قناة وصفات وأفكار كريمة. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفة فعالة وسريعة في علاج الكحة أو ما يسمى بالسعال الديكي الحاد. بلا ما نطول عليكم الفيديو، نمشيو باش نكتشفوا المكون اللي حاضر معنا والطريقة ديال التحضير ديالو. خليكم إلى النهاية. المكون اللي حاضر معنا اخواني اخواتي هو مكون زريعه ديال البسباس. كيف ما كتلاحظوا هانتوما غادي نخرب لكم، يعني الناس اللي ما كيعرفوش غادي يحسب ليهم غير النافع، ولكن هذه زريعه ديال البسباس. يعني الا مشيتوا عند العشاب غتقولوا يعطينا زريعه ديال البسباس، وغتذوقوها غتصيبوا غير المذاق ديال البسباس. في بعض الدول كيقولوا ليه بذور الشبت، او بما يسمى عين جرادة، يعني عنده جوج سميات، وبلغتنا حنا كنقولوا ليه زريعه ديال البسباس. هذا المكون هذا هو عشبه خضراء كتميز واحد الطعم بواحد الرائحه مميزه، لها قيمه غذائيه مرتفعه وكذلك قيمه علاجيه مهمه. يعني كتعالج السعال الجاف بواحد الطريقه سريعه في اقل من 3 ايام. كتنقي الصدر وكتخلصك من واحد الكحه جافه او ما يسمى السعال الديكي. ايضا كيعتبر دواء للحساسيه، يعني الناس اللي عندهم حساسيه ديال البرد في فصل الشتاء، غير كيقيسهم البرد كيبداو يكحبوا والنيوف كيبداو يسيلوا وكيولي عندهم الحلق مجروح. هاد المكون هذا غادي يخلصكم بواحد الطريقة رائعة جدا. بحول الله لن تشتري بعد هذه الوصفة دواء للكحة، فهي وصفة ممتازة وهي خير إجابة لمن يسأل عن علاج الكحة الجافة والشديدة أثناء النوم. مهم بلا ما نطول عليكم الفيديو، غنمشيو باش نشوفوا الطريقة ديال الاستعمال ديالو. مهم طريقة ديال الاستعمال ديالو، كتاخدوه كتنقيوه من داك العويدات اللي كيكونوا فيه، وكنجيبوا واحد كاسرونه صغيره. هانتوما كنضيفوه بحال هكا في هاد الكاسرونه، وكنضيفوا عليه الماء البارد صافي، وكنخليوه. غادي نمشيو باش نحطوه فوق النار حتى كيولي يغلي واحد ربع ساعه بحال هكا. كنخليوه يغلي باش يطلق ديك الفوائد ديالو وديك الفيتامينات اللي فيه. غادي تلاحظوا معايا هانتوما كيف ما كتلاحظوا اخواني اخواتي، هالزريعه ديال البسباس ها هي كتغلي. كنخليها كيف قلت لكم ربع ساعه. يعني مكون بسيط ولكن الفوائد ديالو راه كثيره، وغادي تهنيكم من ديك الكحه الجافه اللي اغلبيه الناس كيعانيوا منها، خصوصا في الوقيته اللي كيبدا يبرد الحال، والناس اللي عندهم حساسيه ديال البروده. هانتوما كيبدا يطلق داك اللون ديالو وكيولي واحد الرائحه طالعه، يعني رائحه ديال البسباس. الناس اللي كيحبوا البسباس فياخذوا هاد الزريعه ديالو كدواء ان شاء الله. المهم غادي نطفي عليه النار وغادي نمشيو باش نصفيوه. بقاو معايا للنهايه. هنا كيف ما كتلاحظوا اخواني اخواتي، هالزريعه ديال البسباس ها هي غلات واحد ربع ساعه، ومن بعد طفيت عليها النار. دابا غادي نقوم بالتصفيه ديالها في الكاس اللي غادي ناخذو. كناخذ واحد الصفاي صافي، وكنصفيوه. ها نتوما شوفوا كيفاش كيولي اللون ديالو. صافي تقريبا هادو عندي هنايا هاد الكاس هذا كيهز 3 الكيسان ديال العنبه، يعني عطاني دابا 2 كيسان ديال العنبه تقريبا. كناخذوا غير كاس واحد فقط ديال العنبه في الصباح وفي الليل قبل النوم، والغد ايضا كذلك كناخذوا كاس في الصباح وكاس في الليل. الا كنتم مسالينش او نسيتوا يعني حاولوا تاخذوه كاس قبل النوم. كونوا متاكدين ان هاد البودور هادو راه واخا الثمن ديالهم قليل، يعني تقريبا ما واصلاش ديك 10 دراهم باش خديت انا هاد الزريعه ديال البسباس، ولكن راه النتيجه ديالو رائعه جدا وفعال. يعني وواحد النصيحه للنساء الحوامل، ما ياخذوا حتى دواء من هاد الدواء لانه سخون. يعني يحاولوا يديروا غير الزيت والثوم ويدهنوا الصدر ديالهم فقط، يعني بلا ما يحتاجوا يشربوا حتى شي وصفه ولا شي مكون، خوفا عليهم وعلى الجنين اللي في البطن ديالهم.
وهنا كيف ما كتلاحظوا اخواني اخواتي، كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ويكون نكون عند حسن الظن ديالكم. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنسوش مشاركته مع الاحباب والاصدقاء، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش يصلكم كل جديد. انا ديما كنقولها، بعض الناس كيقول لي ما توصلناش الفيديوهات ديالكم راكم ما كتفعلوش الجرس، يعني كتنساو ولا. حاولوا تفعلوا الجرس باش اي فيديو حطيته يوصلكم بسرعه وتستافدوا منه، وتبارطاجيوه مع الحباب ديالكم باش يستافدوا. كنتمنى هذا الفيديو يبارطاجيوه الناس، لان اكثريه الناس محتاجين هاد الوصفه هذه وهذا المكون. لاكثريه الناس راه ما عارفينش ان زريعه ديال البسباس راه كتعطي واحد النتيجه رائعه العلاج ديال الكحه الجافه. هانتم انا غادي نذوق امامكم، يعني مذاق رائع بحال شديتي البسباس وكطيفيه، ولكن مذاق زوين. هنا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. شكرا على المتابعه ديالكم، الى فيديو قادم بحول الله، والى اللقاء.